كنهضر معاهم وكنتواصل معاهم وعارف كل شيء، عارف انا كل شيء عارفه، فهمتي؟ واني ما كنطلعش، ما كنهضرش. واني اقسم بالله انا ما كنحرش نزار. نزار كيقول لي انا ما نديرش التنازل، قال لي ما نديرش التنازل، قال باغي التعويض، هو باغي التعويض ديال الاضرار اللي دارت ليه. من الاخر دات ليه فلوس وضحكت عليه، بنادم رجع ديوتي، رجع، وخصو اخويا التعويض ديالو، صافي ما كاينش التنازل. كيقولوا باللي هما محتاجين التنازل، علاش دابا منوض صداع التنازل؟ ما بغاش يدير التنازل او يديروا صحه. التنازل، علاش نزار يعطي التنازل؟ ما درتيش ديك البيروكا اللي كنا في اوروبا. Le pire انا ما مسوقه لهمش، ما كنديهاش فيهم، ما وانت انا بعاد. خالتي لطيفه، ما كنهضر مع دراري، ما كنهضر مع حتى شي واحد، انا ما بقيت كنهضر مع حتى شي واحد. والله اختي دنيا، انا هي شحال هادي ما هضرتش مع خالتي لطيفه. نزار هضرت معاه oui مؤخرا غير من التليفون للتليفون، خويا لاباس كدا هادي، قال لي شي حوايج اللي ما غنقولهمش. وني انا واقسم بالله ما قلت له لا دير التنازل لا ما ديرش، والله ما كنهضر معاه على هذا الشيء بالله. ولاني انا في ال live كنأيدو، ما يديروش داكشي اللي اقتصاد المعزه الجبل، غتخلصوا في دار الدباغه، دات سرقات كذبات. شوف، بلا ما تخليونا نزيدو نقولوا شي حاجة اللي ما بغيناش نقولوها، راه صافي بعدنا من هذه المشاكل، ولينا دايرين concept ديالنا tranquille. وليت داير concept ديالي ديال خوي قلبك، كيطلعوا عندي الناس كيعاودوا لي قصص ديالهم وهادي باخر tranquille. تا تيجي عندي بنادم البارح، راه فلان وفرتلانه طالعين تيهضروا عليك انت وكروفيطه، اش بيني وبينك اخويا؟ وانا كنأيد نزار، عنده الصح، لحقاش نهار كنتشد في النوبة الاولى وجيت لعندكم انا كنهضر معاك وتنقول لك خويا انت وندى حشوم عليا، والله عرفتي كي كيهضر معايا بواحد الثقه، شوف قول لهم يتستفوا بحال السردين، وتا ديك الشرفة دمهم اما راه مرا كبيرة تيقول لها الشرفة وتيهضر بواحد الطريقة على ديك الام اللي حسب باش غتكون في المرتبة ديال الام ديالو، هذيك راه شريفه على امو هذيك. اما راه داكشي ديالكم ديال الامارات راني عارفو، السعايه في بيبان الجامع والكريدي اللي تهزو ديال المخبزه والكينات اللي كنتو كتبيعوا باش كيطيحوا الحامل تما، راه غنحط لك شي dossier مقاود ما عارفوش، راه نحط لك التصويره ديالك وديال خوك وديال فلان وفرتلان. بعد مني البيروكا، انا بعدوا مني، بعدت منكم وبعدوا مني، ما يعاود يجبدني حتى شي واحد. اخويا النظام ما بغاش يدير التنازل، ياك نتوما كنتو ما عندكم ما ديروا بالتنازل، ولا دابا جامع دوك الكيلك داك القرد ديال ساحة الهديم بلا ما نجبد لهم الاسماء ديالهم. هذوك رجال باش رجال، كيقولوا الصراحه، دابا ولاو كيقولوا الصراحه، وشحال هادي فاش كانوا طلعوا كيضربوا فيها لا ماشي ما مزيانينش. نتوما غير شحال بحال شكون. المشكل فينا هو الحاج العثمان، المشكل فينا هو دابا بنادم ملي كيكون مساب مع شي واحد حلال عليه، ملي كنوضوا حنايا ندافعوا على راسنا كلشي كينوض لينا، كلشي كيولي باغي يهضر، كلشي واه راه حتى واحد ما عنده مصداقية اصلا. كتعطيهم واحد شوية باش يطلعوا ينبحوا به، صافي داكشي باش هما شادين معاك. اما لو كان نجي انا ونعطيهم غيقلبوا عليك. انا دوك الكلاب الضالة ما عندي ما ندير بهم، انا كنقولها لكم ما كيأثروش عليا. C'est devenu une mafia. نتوما راه مراض، وانا نزار برافو عليه، ولا مشى عاود هضر معايا نقول له انت رجوله، والله حتى غنقولها، نقول له دابا الشيء خاص. قال لك راه التنازل صافي، قال لك واخا الجلسة الماجيه، قال لك ما كاين والو، ياك؟ قال لك صافي، قال لك دابا راه يعني واخا يبغي يديروا التنازل ما بقاش نافع. قال لك التنازل، قال كان غيكون في هذه الجلسة هذه اللي كان غيكون التنازل. عليكم السلام. شوف، انا يكون التنازل ما يكونش التنازل يكون الزمر، mais انا ما شغليش. انا علاش البارح بنادم كيطلع يسب وكيطيح عليا الباطل وكيدوز مغالطات للناس؟ علاش؟ واش انا دخلنا عليك بالله وهاد النهار الجمعة المنادي، واش انا هصيت هضرت معاك من نهار كان المشكل وطلعنا في ال live؟ واش عمرني هضرت معاك انا appel؟ لا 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 لا، بداك نعرف عليك انا ربي وياك. عزيز عليك. كان يلاه كان بدا المشكل، كان يلاه بدا المشكل ديك الساعه، كان يلاه بدا المشكل. انا جبدت راسي، ما شغليش اصلا في هذا المشكل، ما شغليش حيت انا ما عندي فيه، انا ما باغاش نطلع لايفاتي بوحدين اخرين. انا je profite pas de la situation de واحد الناس اللي هما في الحبس ولا هما، vous comprenez ce que je veux dire؟ انا je profite pas de tout ça. دكتور محمود، فهمتوا؟ انا je profite pas de هذا الشيء pour faire monter mes lives. سلام ناني، كي دايرة اختي؟ ça va، لاباس عليك؟ مرحبا بختي ناني في ال live. فهمتي؟ فهمت والله اختي، تا انا الا بعدت دنيا وحق الله الا بعدت. شوف شحال هادي ما عاودتش هضرت، ما رياكتيت ما والو، راه طالع اكثر من شهر واقيلا ولا ما بقيتش كنهضر على هذا الموضوع هذا، صافي ساليت ونسيتو. وبنادم تيجلس تيجي. بلاتي نكونوا لاعبين جوله. دنيا حنان بارك دنيا واحنا، الله يحفظك يا حنان، merci beaucoup ma chérie. والله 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 حتى هاد الشيء، واش انا اللي كيبقاو فيا كنشوف المتابعين، واش المتابعين بعض منهم. تيتكلخوا ولا هما عزيز عليهم اللي يستحمرهم ولا هما اصلا اصل ديالهم محمرين. Je comprends pas، ما كنفهمش في خبارك. داكشي اللي والله. باغيين، داكشي اللي باغيين، هذاك هو المستوى اللي باغيين، هذاك هو ال contenu اللي كيقلبوا عليه هو، فهمتي؟ داكشي هو اللي باغيين هما. ما فاش تطلع ديري لهم بحال دابا برنامج وتعطيهم شي حاجة زوينة ولا شي واحد يطلع يستافد، لا، ما يجوش عندك. خصهم السبان، خصهم المعيور، خصهم هادي، خصهم يشوفوا يتبعوا الاخبار ديال الناس وما نساو يعطي راسهم. نصائح زوينة على بزاف ديال الحوايج، يعني ديال الامراض وديك الشيء كلشي. يدخل عند الدكتور محمود، please les amis. سولو سولو، قول له صدري كيحرقني ما كنفسش. Buenas, hermana, ¿cómo estás? Bien. صدرك يحرقك ما كتنفسش. دكتور محمود قال لك عنده مشكل في التنفس. سلمى. بصح؟ اه والله العظيم، ايوا كنت. ما عرفتش اخويا، انا ما عرفتش علاش حاشيني. قال لحقاش انا مع العائلة السبيتي ومع العائلة ديال الزاكي. ما عرفتش علاش من تنازل يعطيه التنازل على الخيانه. مرتين. هي ماشي على الخير. قال لك اكوردون، قال لك ambroxol sirop جوج مرات في النهار. شنو ambroxol؟ sirop، انا ندير سميه ديال ال sirop، داكشي سميه ال sirop هذه. screen. قلت لك سيعملوا التنازل، والتنازل خيانة الزوجية هي تماك على شكاية وشايه كاذبه، على شهادة الزور، على وشوف دابا انت شوف، هما الناس ما فاهمينش واحد الحاجه. شوف، هما دابا كيقولوا بغينا التنازل، غادي نديروا التنازل، وفي الاخر هما فاش كيمشيو بالسيديات عامرين بالفيديوهات وشي لعيبات، فهمتي؟ كيغرقوا فيه، باغيين التنازل وكيزيدوا يغرقوا في بنادم، وانت راه فهمت تسطا صاحبي. هاد الناس هادو كي دايرين. لا لا. والله العظيم هاد الناس هادو راه مرض، وحق الله العظيم يتو مرض بالله. والله هما كيغرقوا في السيد وباغيين منه التنازل، تيسحبوا هو راه عارف وفاهم كل شيء. كيفاش هاد القضية هادي ملي كيكونوا غاديين هما المحكمة كيديروا السيديات باش يغرقوه؟ باغيين قال لك التنازل ياك، وهذا مازال غيشوف دابا راه، لان فاش كان معاه في خيانة الزوجية مازال ما طلقاتش. وثاني حاجة اجي نقول لك دابا، شوفي شوفي دنيا، انا نقول لك واحد الحاجه، انت راه كنعرفك ذكيه. هو علاش ما عمرو قال لك انا دخلت عندنا ديال الزياره؟ و normalement راه راجلها راه خصو يدخل عندها. جاوبوني على هذا السؤال هذا. انا البارح واليوم قال لك راه طلع وراهم العقد، زعما كيضرب فيا، كيقول لهم انا راني مزوج، انا وصلني ديك الشيء قلته. وعلاش ما شوف دابا، ما قلتش انا العقد، انا ما قلتش العقد دنيا، انا ما جبتش العقد، انا ما قلت العقد لا والو. علاش ما كيدخلش عندها الزياره؟ قلت ديك الشيء، c'est normal، ما غاديش واحد ماشي غيهضر فيا وانا ما عرفوش الاسم والكنية ديالو. هما زعما كبسوا نوصلوا 100 كتكباس please. علاش ما كيدخلش عندها الزياره؟ هذا هو السؤال مطروح. انا ما قلتش العقد عنده ولا ما عندوش، ما كيهمنيش. علاش ما كيدخلش عندها الزيارة الا كان راجلها؟ ما تحس راه عنده الحق. كانك عايش في بلادك. والله هادشي اللي زايد مغزى. اخوان، زيروا معنا، اول مرة تنعم مع الناس، زيروا معنا الاخوان. السلام عليكم. عليكم السلام حمزه. عليكم السلام. شي 4 اسبوع الدراري، 4 اسبوع هذا مورا هذا. انا 6 شهور ما شفتش اسد، يا ربي يجيني اسد يا رب.